أعوذ بالله من الشيطان الرجيم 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 جيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين जब रा पे पूछेंगे तो मोटा आइन उसके बाद है ठीक है الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين رب العالمين رب العالمين عالمين عالمين رب العالمين رب العالمين عالمين عالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين عين है نستعين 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 اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم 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 غير المغضوب